السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم بهاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي فات شفت معكم لا بروبوزيسيون ولا لوا لوجيك تاع الريزونمون بار لابسورد، وخدمت معكم هاد لي زيكزومبل هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم الريزونمون بار دي جونكسيون دي كا. نرجعو دابا لابليكاسيون. لا كيسيون الاولانيه: لا كيسيون الاولانيه عطاونا سوا ام ابارتين زد، ها هي هاد الام هذا ان نونتي غولاتيف. اشنو قالوا لنا تمايا؟ مونطرون كو، نحاولوا نمونطريو اش بغينا نمونطريو بان ام او كاري راه بير si et seulement si est équivalent à اشنو m مالو حتى هو بير. بغينا نمونطريو هاد ليكيفالونس. ندير معكم بروميير ميثود. الهدف تاعنا هو نمونطريو هاد ليكيفالونس هذا. Première méthode, on a m au carré غندير لا سوم تاع هادو. هنا عندي ام وهنا عندي ام، غادي نفاكتوريزي بام، غتبقى لنا هي ام بلس 1. ولاحظوا معايا بان ام فوا ام بلس 1 راه غادي يكون ان نونتي غولاتيف بير. علاش؟ لان هنا ام و ام بلس 1 راه سون كونسيكوتيف. car علاش؟ car m et m plus 1 حيت كاين هنا البرودوي. البرودوي تاع دو زونتي كونسيكوتيف كيفاش كيكون بير. مالهم هادو؟ سون كونسيكوتيف. مزيان. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ بان لا سوم تاع هاد جوج تاع لي نومبر هادو ولا هاد لي زونتي لا سوم تاعهم كي داير لا سوم تاعهم بير. السؤال: فوقاش كيكون لا سوم تاع دو زونتي بير؟ في جوج حالات: يا يكونوا هادو بجوجهم بير او لا يكونوا بجوجهم امبير. مزيان. لا سوم تاع دو زونتي كيكون بير في جوج حالات. الحاله الاولانيه هو يكونوا هاد جوج هادو يكونوا بجوجهم بير. كاينه واحد الكاخره هي يكونوا بجوجهم امبير. دونك اش غنكتب هنايا؟ دونك راه ام او كاري بير. اشنو قلت لكم؟ فوقاش كيكون لا سوم بير هو الا كانوا بجوجهم بير. هذه هي الحاله الاولانيه. والحاله الثانيه هي يكونوا بجوجهم امبير. دابا السؤال: دابا لا سوم راه بير، دونك الا كان ام كاري بير كيفاش غتكون ام؟ غادي تكون بير. وإلا كانت ام بير كيفاش غيكون ام كاري؟ حتى هو غيكون بير. وإلا كانت ام او كاري ام بير كيفاش غيكون ام؟ غيكون ام بير. وإلا كان ام بير كيفاش غيكون ام او كاري؟ حتى هو غيكون ام بير. دونك عندي ليكيفالونس. ها هي الحاله الاولانيه تاع بجوجهم بير. ردوا البال راه كاينه هنا سي سولمونس. والحاله الثانيه هو تكون ام او كاري ام بير سي سولمون سي ام مالو ام بير. حنا هنا في السؤال طالبين منا غير هاد ليكيفالونس هذا. ردوا البال هنا عندي هادي، دونك راه عندي هاد ليكيفالونس اي هاد ليكيفالونس تا هو بجوجهم صحيح. حنا قالوا لنا مونطريو غير هادي. هادي هي لا بروميير ميثود. الفكره شنو هي؟ بويسكو لا سوم اي بير دونك هاد جوج هادو هاد جوج تاع لي زومب هاد راه غتكون عندهم ميم باريتي. لا ماشي ميم باريتي،
هي هذيك غتكون عندهم ميم باريتي. بمعنى اخر غيكونوا بجوجهم بير او لا غيكونوا بجوجهم امبير. بمعنى اخر عندي ليكيفالونس. هذه هي لا بروميير ميثود. ندير معكم لا دوزيام ميثود. دوزيام ميثود طويله شي شويه. الا بديتو دابا شنو بغينا نمونطريو هنايا؟ بغينا نمونطريو ليكيفالونس ياك. دونك شنو غنستعملو هنا؟ غنستعملو الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. غنستعملو هذا الريزونمون هذا. دونك غنمونطري بانه الا كان ام كاري بير امبليك ام بير، وغنمونطري هاد لامبليكاسيون تا هو. دابا غنمونطري هاد لامبليكاسيون هذا ومن بعد غنمونطري هذا. نسبق فينا هو السهل هنا. السهل هنايا هو هاد لامبليكاسيون هادي. هو هذا. وهو الا كان ام بير امبليك ام او كاري بير. دونك نحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا الا كان ام بير الور امبليك ام او كاري بير. دونك نحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون. من اخر نكتب هنا مونطرون كو. اش نحاول نمونطري بانه الا كان ام بير راه امبليك بان ام او كاري تا هو بير. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي بالريزونمون ديريكت. شنو هو الريزونمون ديريكت؟ هو ننطلق من هذه ونحاول نوصل لهذه. قلنا ام بير اش كيعني هادشي؟ كيعني بانه il existe un seul cas appartient لزاد. علاش قلت زاد؟ لان هاد الام هذا ابارتيان لزاد. كون كان هنا هاد الام كون كان ابارتيان لان غنقول هنا il existe واحد الكا ابارتيان ان. دابا غندير زاد تيلكو شنو؟ تيلكو شنو هي الديفينيسيون تاع ان نونتي بير؟ هي سيكري سو لا فورم دو كا. داكشي اللي استعملت هنا ماشي بالضروره كا، استعملت الرمز اللي يعجبك. شنو عندي هنا؟ عندي هنا او كاري. بغيت نمونطري غنسيبوزي هادي ونحاول نمونطري هادي. دوكا شنو خصني ندير؟ هاد الام غنرفع هنا او كاري تيلكو ام او كاري. اش عطاتينا؟ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. شنو هي دو او كاري؟ هي دو فوا دو. وهاد كا كاري ها هي. مزيان. غنمشي لهاد لونتي هذا وغنسميه في المثال كا بريم. دونك il existe un seul cas prime. نقدر ندير هنا شحال كتساوي شحال؟ دو هاد الكا او كاري ابارتيال من زاد. نقدر ندير ابارتيال لان حيت هادشي غيكون بوزيتيف. تيلكو شنو؟ تيلكو ام او كاري شحال كتساوي؟ هاد الدو ها هي وهذا سميتو كا بريم. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ بان هاد ام او كاري راه كتكتب على شكل دو فوا كا بريم وهذيك الكا بريم ابارتيال زاد. دونك اش غنقول على ام او كاري؟ مالو راه بير، حيت هذه هي لا ديفينيسيون تاع نونتي بير. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت هاد لامبليكاسيون. اشنو غندير دابا؟ مونطريت الا كان ام بير ام او كاري حتى هي امبير. دابا اش غنمونطري؟ غنمونطري هاد لامبليكاسيون هادي. نمونطري بانه الا كان ام كاري بير دونك ام راه بير. باش تمونطري هاد لامبليكاسيون هادي تقدر تستعمل الكونترابوزي ونقدروا نستعملوا لابسورد. مزيان. انا هنا شنو بويسكو هذا ابليكاسيون تاع لابسورد دوك نحاول نستعمل معكم لابسورد. بغيت نمونطري هادشي en utilisant le raisonnement par l'absurde. مزيان. نعاود باش نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا راه صعيب باش نمونطريه ديريكتومون. ما عادي الا استعملت هاد، ما عادي الا استعملت داكشي اللي درت معكم في بروميير ميثود. مزيان. دونك باش نمونطري هاد لامبليكاسيون كاين اللي غيستعمل الكونترابوزي. غتمونطري بان النيغاسيون تاع هادي امبليك النيغاسيون تاع هادي. وشنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ هي ام. شنو هي النيغاسيون في دون زد ولا دون ان؟ شنو هي النيغاسيون تاع امبير؟ هي ام امبير. من اخر حاول تمونطري بان ام امبير امبليك بان ام او كاري هو غيكون امبير. دابا راه قلت لكم ليدي تاع الكونترابوزي
انا شنو غندير؟ غنحاول نستعمل لابسورد. غير بغيت نقول لكم كيفاش غادي تستعملوا لابسورد الا عندك لامبليكاسيون. دونك سيبوزون اشنو بغيت نمونطري هاد لامبليكاسيون، بغيت نمونطري بان هاد لامبليكاسيون راه فري. اشنو غنديرو؟ اشنو هو البرانسيب تاع لابسورد؟ هو نمونطري، هو نسيبوزي نيغاسيون. مزيان، غادي نسيبوزي نيغاسيون. غنسيبوزي بان ام او كاري راه بير امبليك بان ام راه بير. مال هادشي غندير ليه نيغاسيون. دابا شنو هي النيغاسيون؟ معنى اخر غنسيبوزي سيبوزون كو. اشنو هي النيغاسيون تاع بي امبليكو؟ نرجع هنا. يلا فين هي فين درتها؟ اشنو هي النيغاسيون تاع لامبليكاسيون؟ الا عقلتو معايا النيغاسيون تاع بي امبليكو هي بي، واخا نكتب هنا بي امبليك. النيغاسيون تاع هادي راه ايكيفالون، معنى اخر عندها نفس المعنى مع بي اشنو اي نون كو. النيغاسيون تاع لامبليكاسيون هو هذا، هادي هي بي وهادي هي كو. دونك اشنو هي النيغاسيون؟ هي بي اللي هي ام او كاري بير اي اشنو غنمشي لهادي كو غندير لها النيغاسيون ام. دابا شنو هي النيغاسيون تاع بير؟ دابا راه ما داويش في ار، لا داوي في زد ولا في ان، داوي في زد. اشنو هي النيغاسيون تاع ام بير؟ الا ما كانش بير اش غيكون؟ غادي يكون ام بير. مزيان، دابا شنو غندير؟ نحاول نستعمل هادشي اللي سيبوزيت ونحاول نلقى شي كونتراديكسيون مع هادشي. دابا اشنو سيبوزيت هنايا؟ سيبوزيت بان ام كاري راه بير اي اشنو ام مالو راه ام بير. غنمشي نستعمل هادي ونحاول نلقى الكونتراديكسيون. اون ام مالو اي تمبير. الوغ شنو؟ الوغ هاديك الام راه غيكون سيكري سو لا فورم تاع دوكا بلس 1 تيلكو هاد الكا هذا غيكون اونيك ابارتيان لزاد. علاش؟ لان ام ابارتيان لزاد. مزيان، غنحاول نلقى الكونتراديكسيون مع هادي. نعاود، واش عندي الحق نستعمل هادي؟ وي عندي الحق نستعملها لانني سيبوزيتها. مزيان، دابا اش خصني ندير؟ خصني نقلب على الكونتراديكسيون، خصني نقلب على لابسورد. اشنو سيبوزيت؟ شنو عندي في لي دون؟ راه عندي غير هادي وهادي. دوك اش غندير هنايا؟ غنحاول نقلب على ام او كاري. غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري، هنا او كاري وهنا او كاري. غتعطيني هنا ايدونتيتي روماركابل. غنحاول نزرب شي شويه. غتعطيني هي 4 كا او كاري بلس 4 كا بلس 1 او كاري تيلكو كا ابارتيان ا زد. الا رديتو البال هنايا، هنا نقدر نفاكتوريزي ب2. دوك عطاتينا هي 2 فوا 2 كا او كاري بلس 2 كا بلس اشنو بلس 1 تيلكو كا ابارتيان ا زد. اش كتلاحظوا هنايا؟ بان هذا ام او كاري راه كتكتب على شكل 2 فوا شي حاجه بلس 1. وهاد الحاجه هادي اش ممكن نقول على هاد الحاجه هادي؟ واخا نسميها هادي كابريم. دونك ام او كاري كتساوي 2 فوا كابريم بلس 1 تيلكو كابريم. اشنو كتساوي كابريم؟ هي هادشي. و بويسكو هنا هاد الكا ابارتينا زد، دونك هاد الكونتيتي كامله غتكون ابارتينا زد. الوغ شنو؟ دونك اش ممكن نقول على ام او كاري؟ مالو اي مالو اي تمبير. دونك هنا نقدر نقول بان ام كاري راهي تمبير. علاش؟ لان هذه هي لا ديفينيسيون. نقدر ندير هنا ليكيفالونس ولكن ما محتاجهاش. مزيان، سو كي ابسورد. لقيت لابسورد. علاش ابسورد؟ مع شنو؟ ما تنساوش بان راه سيبوزينا بان ام او كاري راه بير. وشنو لقيتو هنا؟ راه ام بير افيك اشنو؟ افيك ام او كاري مالو اي بير. دونك
اش كيعني هادشي؟ بان داكشي اللي سيبوزيت راه فوس. معنى اخر سا نيغاسيون. وشنو هي سا نيغاسيون؟ هو هذا. دونك اشنو؟ دونك ام او كاري بير امبليكا شنو؟ راه ام بير. دونك مونطريت هاد لامبليكاسيون، مونطريت هاد لامبليكاسيون ومونطريت هذا. دونك اشنو عندي؟ دابري لو ريزونمون بار شنو؟ بار دوبل امبليكاسيون اون هاد ليكيفالونس. بحال طولت شويه في هاد لا كيسيون الاولانيه. نمشي معكم لا كيسيون الثانيه. علاش مونطريت ديك لا كيسيون؟ لان انا غبيت نستعملها، غنستعملها في لابليكاسيون 2 و لابليكاسيون 3. مزيان. montrons par l'absurde que شنو؟ que pour toute n appartient à n شنو؟ الراسين كاري تاع 4n plus 2 مال هادشي راه n'appartient pas à n. دونك شنو هو البرانسيب تاع اللوجيك هنا؟ هو ملي بغينا مونطري شي حاجه اش كندير؟ كنمشي نسيبوزي النيغاسيون تاعها. دونك سيبوزون كو شنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ شنو هي النيغاسيون تاع هادي تاع هادشي؟ راه نابارتيان با لان بوغ توت ان نابارتيان لان. شنو هي سا نيغاسيون؟ هو راه كاين واحد لان تيلكو هاد الراسين كاري ابارتيان لان. هذاك لان اللي لقينا اشنو قلنا هنايا؟ بان هادي راه صحيحه بوغ توت ان. هادشي اللي بغيت نمونطري ياك. هو هاد الراسين كاري راه نابارتيان كيف ما بغى يكون ان. شنو هي سا نيغاسيون؟ هو راه إلي إكزيست واحد لان، داك لان غنسميه ان زيرو. دونك النيغاسيون تاع هادشي شنو هو؟ النيغاسيون تاع بوغ توت هو إلي إكزيست او موا. هذاك لان اللي إلي إكزيست او موا غنسميه ان زيرو. إلي إكزيست واحد لان زيرو ابارتيان لان، وغنمشيو لهادي وغندير ليها النيغاسيون. غير بلاصه الان غنعوضها بان زيرو. دونك عطينا 4 ان زيرو بلس 2 مالو. شنو هي النيغاسيون تاع نابارتيان با؟ هي ابارتيان. مزيان. الوغ شنو قلنا دابا هنايا؟ بان هاد الراسين كاري راه ابارتيان لان. مزيان. غير واحد الملاحظه فيكم هنا، هذا راه ما عمره ما يساوي زيرو. دونك نقدروا نديرو هنا ان اطوال حيت هذا ما عمره ما يساوي زيرو. المهم الوغ اش كيعني هادشي؟ اش كيعني بان هاد الراسين ابارتيان ان؟ كيعني بان هاد الراسين راه كيساوي شي اونتي ناتوريل. داك لونتي ناتوريل غنسميه ام. دونك اش كيعني هادشي؟ بانه il existe au moins واحد الام ابارتيان لان تلكو اشنو؟ تلكو الراسين كاري تاع 4 ان 0 بلس 2 كيساوي ام. مزيان. الوغ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. دونك غتعطينا 4 ان 0 بلس 2 كتساوي ان 0. الوغ غنفاكتوريزي هنا ب2. وما تنساوش بان 2 ان 0 بلس 1 هاد الكونتيتي اللي اونتر بارونتيز راه ابارتيان لان. علاش؟ لان ان 0 هنا ابارتيان لان. دوك اش كتلاحظوا هنا؟ اشنو ممكن نقول على ام كاري؟ كيتكتب على شكل دو فوادي شي حاجه وديك الحاجه ابارتيان ان. دونك اش غنقول على ام كاري؟ راه بير ياك. الوغ ام كاري مالو اي بير. غنمشي نستعمل هاد ليكيفالونس هادي. الا كان ام كاري بير دونك كيفاش غيكون ام؟ غادي يكون حتى هو بير. هنا شنو كاين؟ هنا كاينه ليكيفالونس. دونك عندي الحق ندير لامبليكاسيون حيت شنو كتعني ليكيفالونس؟ هي دوبل امبليكاسيون. انا محتاج غير لامبليكاسيون. دونك غندير هنا الور. دونك اش غنقول على ام؟ غنمشي نستعمل ديك لا كيسيون الاولانيه. دونك ام كيفاش غيكون؟ حتى هو غيكون بير. مزيان. الور
اشنو هي الديفينيسيون تاع بير؟ كيعني بانه il existe واحد الكا ابارتيال لان. علاش قال هنا الان وقبيله كنقول زاد؟ لان هنا ان في هذه الحاله ابارتيال لان. دوكا نقول ابارتيال لان تلكو شنو؟ تلكو ان كيساوي دوكا. هذه هي الديفينيسيون تاع ان بير. مزيان. دابا اش غندير؟ غنرجع لهنا. هذه صحيحه ياك، حيت سي بوزيت هادشي. هذه صحيحه، دونك عندي الحق نستعملها. الوغ شنو؟ ولا غندير هنا دونك غنرجع لهنا وغنعوض ان بداكشي اللي كتساوي. دوكا تعطينا 4 ان 0 بلس 2 كتساوي شنو؟ تقدر تستعمل هادي ولا هادي، راه هي هادي. كتساوي ام او كاري، وهاد الام غنعوضها بداكشي اللي كتساوي. دونك تعطينا 2 فوا كا بلس 2 او كاري. وما تنساوش بان كا ابارتيال ان. الوغ دوكا تعطينا غادي نفاكتوريزي هنا ب 2. دوكا تعطينا 2 هادشي اللي درت هنا بلس 1. وهنا شحال عطاتنا 2 فوا 2 كا او كار. غنسامبليفي هاد 2 مع 2. الوغ شنو؟ دونك 2 ان 0 بلس 1. دابا اش كندير هنا؟ كنحاول نقلب على شي حاجه ما صحيحاش، كنحاول نقلب على شي كونتراديكسيون. عطاتنا هنا 2 كا او كار. اش ممكن نقول على هاد الكونتيتي هادي، على هاد لونتي هذا؟ بير ياك. علاش؟ انه كيتكتب على شكل 2 فوا شي حاجه وديك الحاجه ابارتينان، وهذا ان بير. دونك دون هاد لونسومبل هادي واش نقدر نلقى شي اونتيي بير كيساوي ان بير؟ لا. دونك هذا هو الكونتراديكسيون. دونك غنكتب هنا سو كي ابسورد. هنا لقيت لابسورد. دونك لقيت لابسورد. اش غنقول؟ بان داكشي اللي سيبوزيت راه فوس. معنى اخر سا نيغاسيون غادي يكون فري. دونك هذه هي فري. اش نكتب هنا سو كي ابسورد بار سويت اشنو نكتب هاد زعما راه صحيحه. علاش؟ لان سيبوزيت النيغاسيون تاعها ولقيت شي حاجه ما صحيحاش. دونك هذه راه صحيحه. هادشي دابري لو برانسيب تاع لابسورد. نمشي معكم لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 شنو قالوا لنا تما؟ مونطري با لابسورد بان الراسين كاري دو 2 راه ني با ان راسيونيل. montrons pas l'absurde كوا شنو؟ كو racine de 2 راه ني با ان راسيونيل n'appartient pas لكو. اول حاجه غنمشي ندير واحد الرابيل. اشنا هي لونسومبل تاع لي راسيونيل؟ شنو هي كيو؟ هاد كيو هادي شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها لي زيليمون اللي كيتكتبوا على شكل بي على كيو. تلكو شنو؟ تلكو هاد بي هذا داك النوميناتور ابارتيال زد، وهاد الدينوميناتور نقدر نقول ابارتيال ان اطوال، ونقدر نقول ابارتيال زد اطوال. بحال ماشي مشكل. ندير هنا زد اطوال. واللي مهم بزاف هنايا اللي غيعطينا الكونتراديكسيون هو هاد البي او كيو. اي نومبر راسيونيل نقدروا نسامبليفيو تلكو بي او كيو البري غران كومان ديفيزور تاعهم البي جي سي دي ايتيغال 1. دونك هذه هي لا فري ديفينيسيون تاع هاد الكيو هادي. مزيان. دابا بغيت نمونطري هاد لا بروبريتي هادي ولا هاد لا بروبوزيسيون بانها راه فري بلا ابسورد. دونك اش غنديرو؟ اش غنسيبوزيو النيغاسيون تاعها ونحاولوا نقلبوا على الكونتراديكسيون. سيبوزون كو بغيت نمونطري هادي، اش غنسيبوزيو العكس، ماشي العكس، النيغاسيون. شنو هو النيغاسيون تاع نابارتيان با؟ هي راها ابارتيان. دونك سيبوزون كو راسين دو 2 ابارتيان. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان الراسين دو 2 راه غيكون كيتكتب على هاد الشكل تيلكو هاد العجباده. الور غندير هنا واحد الور. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان الراسين دو 2 غيكون كيتكتب على شكل بي على كيو تيلكو هادشي اللي كاين هنا، تيلكو بي ابارتيال زد اي كيو
ابارتيال لزاد ايطوال بويسكو هاد الراسين دو 2 كي داير واش نومبر بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف ياك. دونك نقدر ندير هنا بي ابارتيال ان وندير اي كيو ابارتيال ان ايطوال وغتبقى صحيحه، ماشي مشكل نخدمو بالكار جينيرال، حيت نقدر نقول هنا موا وغنرجع لهادي وغتولي صحيحه، ونقدر نسامبليفي دوك لي موا. مزيان نخليو هادشي نكتبو هادشي بحال هكا. وشنو اللي مهم بزاف هو هاد البي جي سي دي تاع البي او كيو كالا. اش كتعني هادي؟ بان الديفيزور الكوما بين بي و كيو الكبير فيهم هو واحد. هاد بي و كيو سون دي زونتي ياك، دونك غيكونوا عندهم لي ديفيزور، غيكونوا عندهم لي ديفيزور. اش كتقول لنا هادي؟ بان هادوك لي ديفيزور الكبير فيهم، الكبير في دوك لي ديفيزور كوما هو واحد. خليو دابا داكشي. الوغ دابا غنمشي دابا هادشي عندي في اي وقيته نقدر نرجع لهادشي. غنستعمل دابا غير هادي، رجعوا لي هاد كيو لينا. دوك غتولي الراسين دو 2 فوا كيو كتساوي بي. مزيان. الوغ هادشي نقدر نستعملوه في اي وقيته لان سي بوزيت بان هادشي فري. دابا غنمشي نلعب غير بهذا. الوغ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. دوك ملي غنرفع هنا او كاري غتعطينا هنا 2، غتعطينا كيو او كاري كتساوي بي او كاري. مزيان بلا ما نطول بزاف. هنا بي كاري كتساوي 2 فوا كيو كاري، وهاد كيو كاري ابارتيال لان. علاش؟ لان او كاري غيكون بوزيتيف، داكشي اللي ما قلتش زاد. دونك سيكري سو لا فورم تاع 2 فوا شي حاجه وديك الحاجه ابارتيال لان. دونك اش غنقول على بي كاري؟ راه بير ياك. الوغ بي كاري مالو اي بير. غنمشي نستعمل معاكم داك ليكيفالونس الاولاني، ديك لا كيسيون الاولانيه. بلاصه هاد ام هادي حط فيها بي. دونك بويسكو بي كاري اي بير، دونك كيفاش غيكون بي؟ غادي يكون بير. الوغ كيفاش غيكون بي؟ اي بير. شنو استعمل ديك لا كيسيون الاولانيه. هذيك لا كيسيون فيها ليكيفالونس، دونك فيها الور، فيها لامبليكاسيون. انا محتاج غير لامبليكاسيون. الور غنمشي نستعمل نطبق على لا ديفينيسيون. دونك اش ممكن نقول على بي؟ ساشون كو راه ابارتيال زد. دونك بي غيكون كيتكتب على شكل 2 كا تيل كو كا ابارتيال زد. علاش؟ لان بي ابارتيال زد. كون كان بي ابارتيال ان غنقول كا ابارتيال ان. مزيان. الور هادشي اللي كاين هنا نقدر نستعملو ياك، ونقدر هادشي كامل بويسكو هادشي فري، دونك هادشي غيكون فري، دونك عندي الحق اي وقيته نرجع نستعملو. مزيان. فين هي اللي غنرجع ليها؟ غنرجع لهادي، غنرجع لهاديك وغنعوض بي بداكشي اللي كتساوي. دوك عطاتينا 2 كيو او كاري. يلا عوضوا ليا بي بدوكا. دوك عطاتينا هي 2 كا، ولكن ما تنساوش راه كاين هنا او كاري. وما تنساوش بان بلا ما ندير تيلكو كا ابارتينا زاد انا درتها انا بلا ما نبقى نعاود. الوغ يلا دونك عطاتينا هنا 2 كيو او كاري. هاد 2 او كاري غتعطينا هي 2 فوا 2، وهاد كا او كاري ها هي. غنسامبليفي 2 مع 2. الوغ دونك اش يبقى ليا؟ بان كيو او كاري كتساوي. دابا واش عرفتوا اش كندير ولا لا؟ كنحاول نقلب على شي كونتراديكسيون مع هادشي اللي سي بوزيت مع لي دوني. غتعطينا هنا 2 كا او كاري. مزيان. اش ممكن نقول دابا؟ اش ممكن نقول على كيو او كاري؟ كيتكتب على شكل 2 فوا شي حاجه، وهاد الحاجه ابارتيال لان ولا لزاد بويسكو او كاري. دونك غيكون المهم اللي كيهمني هو كيتكتب على شكل 2 فوا نونتي، ما كيهمنيش واش داك لونتي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك اش ممكن نقول على كيو او كاري؟ راه بير. الوغ غنجمع داكشي اللي لقيت. اشنو لقيت؟ لقيت بان واخا دابا اش غنرجع هنايا كي داير كيو كاري قلنا بير. فوالا طبقوا عليه داك لا كيسيون الاولانيه. دونك بويسكو كيو او كاري اي بير، دونك اش غنقول على كيو؟ مالو راه بير. اشنو استعملت لا كيسيون الاولانيه. ونقدر نزيد هادشي، علاش؟ لان هادشي اللي غنزيد فري. وما تنساوش بان شنو لقيت بان بي مالو راه بير. مزيان. الوغ
بطريقه اخرى اشنا هي لا ديفينيسيون تاع كيو بير، كيعني بان جوج دو راه ديفيز كيو اي دو ديفيز بي. بطريقه اخرى بي بير بطريقه اخرى شنو هي دو ديفيز ام. ام بير بطريقه اخرى راه هي دو ديفيز ام. مزيان. دونك هذيك اللي اللعيبه اللي قلت لكم دابا طبقتها على كيو طبقتها على بي. دونك اش كتلاحظوا دابا هنا؟ دابا حنا ما تنساوش راه كنقلبوا على الكونتراديكسيون. اشنو لقيت؟ اش كتقول لي هاد؟ نعاود نقراوها مزيان. هاد بي و كيو، بي عندها لي ديفيزور تاعها و كيو عندها لي ديفيزور تاعها، وكاينين لي ديفيزور كوما، كاينين لي ديفيزور كوما، وهادوك لي ديفيزور كوما الكبير فيهم هو واحد. واش كتلاحظوا هنايا؟ بان لقينا واحد ديفيزور كوما وواحد اخر اللي هو جوج. بمعنى اخر الديفيزور كوما شنو قلنا هنا؟ لي ديفيزور كوما الكبير فيهم هو واحد. ايوا كونتراديكسيون مع هادشي، لان لقينا واحد الديفيزور كوما اللي كبر من واحد، ولا نقولوا من غير واحد، ولا نقولوا الكبر من واحد. دونك اش نقول هنا؟ كوم ولا سو كي ابسورد. علاش؟ لان دو سيبيريور من ان ستريكتوم. اش كتقول لي هادي؟ سيبوزيتيش. اش كتقول لنا هادي؟ انا غير بشويه. بان الديفيزور كوما ولا لو بلي غران كومان ديفيزور اونتر بي و كيو هو واحد. وشنو لقيت هنايا؟ بانني لقيت واحد الديفيزور كوما اللي كبر من واحد اللي هو جوج. واش هادي كونتراديكسيون ولا ماشي كونتراديكسيون؟ وي هادي راه كونتراديكسيون. هادشي اللي كتبت هنا، هادشي اللي لقينا هنا اللي وصلنا ليه راه كونتراديكسيون مع هادشي. غتحبس غتقول سو كي ابسورد. علاش هنا قلت هادي؟ لان انا لقيت بان دو، ولا نقدر نقول كا شنو سو كي ابسورد افيك اشنو البي جي سي دي دو بي اي كيو ايكال 1. لان شنو لقيت هنايا؟ لقيت بحال لقيت بان البي جي سي دي راه ديفيرون دو 1. هادي اش كتقول لي؟ اش كتقول لي هادي؟ بان البي جي سي دي بين بي و كيو، نقدر ندير هنا الور ولا امبليك بان البي جي سي دي بين بي و كيو راه ديفيرون دو 1، ما عمرو ما يساوي واحد، لان كاين واحد الديفيزور كوما اللي كبر من واحد. اش كتلاحظوا؟ بان هادي راها كونتراديكسيون مع هادي. بار سويت ولا دو داكشي اللي سيبوزيت راه فوس. دوك اش كيعني هادشي؟ بان الراسين دو راه نابارتيان با لكو. هادشي دابري لو ريزونمون با لابسول. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لو ريزونمون بار ديجونكسيون دي كا. الله يعاونكم، تهلاو في راسكم.